ايش قد راح من عندكم؟ أنا 4 نفرات، زوجتي واثنين بناتي واخويا. مع الاسف هذا والله اعدام. نعم. السلام عليكم. تفاصيل جديدة حول حريق قاعة الأعراس في العراق موصل. عمي صدق كذب، قاعة يستوعب الحضور قرابة 2000 شخص وما في ولا منظومة إطفاء الحرائق. والأدهش من هذا لاحظوا أمامكم السقف عبارة عن مواد سريعة الاشتعال اللي مثل الساندويتش واللايلون والسيليكون، يعني حالها حال حريق الوقود السيارات، كأنما يعني انت تحرق وقود السيارات. وشوفوا الفيديو والسقف، وواحد الحاضرين اشعل العاب نارية وواحد انطلقت نحو السقف، وخلال ثواني اشتعل كامل السقف وانهار على الحاضرين. وتخيلوا المشهد اخواني، وعدد الحضور داخل القاعة كان اكثر من 1000 شخص، وسبب الحريق هو الشعالات النارية وعدد المصابين والمتوفين بالمئات. وما جرى هو كارثة إنسانية بحسرة وألم كبير. وأحد الناجين من حريق قاعة الأعراس في الحمدانية يقول عائلتي كلها راحت، ونقول خالص التعازي والمواساة لأهلنا في الحمدانية بهذه الفاجعة الأليمة على قلوب كل العراقيين. الرحمة والخلود لمن فارقوا الحياة وشفاء العاجل لجرحى والمصابين. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد، وخليكم مع هذه الفيديوهات اللي كانوا من داخل القاعة، ونسأل الله السلامة للجميع. قضية عرس اكو بالخرقوش، هاي يومية عندنا عرس، يعني ناس تتزوج. هاي معزومين فوق 1000 شخص، 1100 عرس مستمر، كل شيء ماكو. بالرقص مال سلو صار شعالات. هاي شعالة واحد بالسقف، سقف يشتعل، همو قرى صار نار بالسقف، كله سقف يشتعل مرة واحد، لأن كله سندويش بنر وفلين وهاي قماش، كله يشتعل يوقع فوق العالم، ولا واحد ما يقدر يطلع. ايش عدد القريبين؟ أنا عندي فوق 20 نفر قرايبي هناك. عندي صديقي وعائلة بالكامل مات، هو وأطفاله وأمه وزوجته كله، يعني عوائل مرت، كله موت. ايش قد عدد عوائلته أنت؟ أنا 4 عائلة قرايبي، كله قسم جريح قسم ميت. ايش قد جريح؟ ايش قد جريح تقريبا مئات اكو جريح، يعني فوق 500 واحد جريح محروق كله. ميت فوق 200 اكو هسه داخل المستشفى وبالموصل وكله، يعني كارثه. ساعة ايش قد حدث؟ ساعة تقريبا 10 ونص. اي والله. هسه موصل قبط، هاي اربيل يجي، قرقوش قبط، كله كارثه انسانيه، يعني اباده. هذا خلوه تذكار، عائلة كامل راحت لي. اثنين لقيتهم 4 ورود، لو انا رايح لهم وين ما كان عندي ورد بالبيت راح. عائلتي واطفالي واخويا. اجراء السلامه ما توجد بها القاعه، ما ابي كل شيء، بس ياخذ فلوس وبس، دفاتر بس ياخذ فلوس، بس برده يسحبها يجيب خمس اوراق، وما عنده يخلي طفايات. والله لو عنده طفايات كله ينطفي. وجايب هذا الشعير من الشول ومخليه يسحبها. مع الاسف والله مع الاسف احنا مسيحيين يصير يجيبنا من وراء هذا جلف. مع الاسف. طيب الحضور تقريبا ايش قد كان عدد الحضور بالعرس؟ 1200 كنت انا وزعتهم بيدي. 1000 نفر وشويه. 1000 نفر. نعم. عوائل كثيره راحوا ضحايا. انا هسه زوجتي واخويا هسه تجي تشوفهم كل شيء ما بيهم، بس مخنوقه. زوجتي كان بيهربوا، انا دفعتهم قدامي راحت على الحمامات. انا طلعت من المطبخ. ايش قد راح من عندكم؟ انا 4 نفرات، زوجتي واثنين بناتي واخويا. مع الاسف هذا والله اعدام. نعم. بس ماكو حكومه، لو حكومه هسه يجيبوه، هذا هسه يروح قبل على استراليا، ما حد ما يمشي وياه، وعندهم فلوس وكل شيء. حكومه اكو، اذا حكومه يجيبوه. هسه يقول اذا ما وصل لتركيا. مع الاسف اي والله صح. انا لقيت 2 وبعد 2 وين اروح ادور عليهم؟ ايش اقول للناس؟
جماعه الدفاع المدني المفروض كل شهر يجون يشيكون طفايات رمل ترتيبات كل شيء لازم بيها. بالعتاوه حتى مرافقات بيهم طفايات حتى مرافقات مع الاسف. بس شنو الحكم؟ ليش تاخذ فلوس؟ ابو الصحه ياخذ فلوس، ابو الكل ياخذون فلوس من عنده. اكو لحد الان اكو ناس لحد الان ما لقوهم يعني هسه اثنين هسه راح ادور بالحمامات ما زوجتي بالحمام لقوها ما بيها كل شيء بس مجرد مخنوقه. اخويا كل شيء ما بيه هم مخنوق. واثنين بنات ما حد مع الاسف. والله الحكومه المفروض هسه تجيب هذول كل مال حرام ووقع براس الفقير. كل مال حرام ووقع براس الفقير. والله لو حكومه جيبوه هسه.